ما يسالش تسمح لي باخر سؤال على شفيق؟ تفضل، شو؟ شفيق كان توا كان تنقصوا معقول حاجه. نحكوا على شفيق اكثر من بوتفليقه؟ تو كلام هذا؟ تو هاي الصحافة نتاع تونس؟ يا سيد صافي سعيد، خليني نسال بكل حريه. هاك حكيت على بوتفليقه. لا، باش نقعد تفضل، نص ساعة على تفضل، بوتفليقه. تفضل، شفيق الجراي كان يحبك برشا وكان منبهر بيك، وكان يمكن الحاجة اللي تنقصه موجودة فيك، ويمكن انت زاد الحاجة اللي تنقصك اللي هي الفلوس موجودة في شفيق زاد. هذا هو اللي تحب تقول؟ نعم، نسال فيك سؤال. بالله يا سمير وهذا ما موجود في تعليش خيال قلبي. الناس. أرجوك. يا صافي، سمير مش والله رأيي. نزيد نقول لك يا شعب تونس، هذا راهو منافق ويعرف الحكاية كاملة ويعرف اني نعرف انا أي. ساعدت شفيق. نعرف اي، نعرف اي. اي نعرف، اما نحبك انت تتكلم. اي خلاص. اي نعرف، اي نعرف، اما نحبك انت انت تتكلم. تعرف اني انا ايادي بيضاء عليه وعلى غيره. اي. أيوة. عندك فضل كبير عليه. ولا عندي الامكانيات كيف نوصل وكيف كذا وكيف كذا، اي. قلت أنا ركبت- تعرف انه انت انا صافي سعيد، انت تعرف لان ثم ناس بعثوا فلوس عن طريق، وتعرف اني انا رفضت. تعرف ولا ما تعرف؟ نعرف. يا خلاص. نعم. ايوه. ما عندك حتى مليم من شفيق جراي؟ ولا من غيره، ولا يمكن. هو انت جاي باش تعاقدوا معايا في التلفزيون، رفضت. ما نحبش اموال انا من التوانسه. انا عندي كتاب نصدر نسخه هنا، نسخه في بيروت، عايش بيه وما عادش عندي طموحات. عندي دار، عندي كرهبة. باش ما باش عادش تمول عندي اولاد ناجحين. باش تمول حملتك يا ودي الانتخابيه. ايش دخلك؟ شكون كان قال لك دخل في حمله؟ نحب نقول إيش دخلك؟ ما نحب علاش نقول جايبك لك هنا؟ انا لست ملهوف على الاموال، انا لست ملهوف. وانا شخص لا يشرى بالاموال، وانا عرفت الاموال مبكرا وانفقت الاموال طولا وعرض. عرفت الثراء. فهمت؟ يعني. عرفت الثراء في عواصم الكبرى، وعرفت الرجال، وعرفت الناس، وعرفت الاصدقاء، وعرفت كل شيء، فهمت؟ ولكن لا اريد انا اموال. وعرفت انا تو لا اريد اموال. ماذا افعل بها؟ وعرفت النساء. يا ودي الاموال هي باهي. لا، الاموال هي هذا هو. انت كي باش اي تفضل. امشي امشي امشي. كي باش تترشح للانتخابات الرئاسية يلزمك اموال، برشا اموال. نعم. يلزمك تمويل. نعم. منين باش تجيب الفلوس؟ رجال الاعمال بتاع تونس مساكين يوقفوا مع الوقت.